الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابة أجمعين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بغيت إن شاء الله ننبه نفسي واحد العدد ديال الناس وديال الأصدقاء والأحباب والأسر والأزواج والإخوان والأخوات والمسلمين فيما كانوا عبر هذه الكلمات المختصرة. كتبان لي واحد القضية وتبان لكم بأنها خطيرة جدا، وواحد عدد ديال الناس ما داها فيها وخلاها أهملها ومشى كيقلب على التراويح وكيقلب على الدروس وكيقلب على الجمعة وكيبكي بأن الجامع تسد عليه ما بقاش كيمشي ليه، وكيبكي بأن العمرة مشات ليهم ولا الحجة وإلى غير ذلك. لكن هاد الناس الله يغفر لنا ولهم والله ينجينا وإياكم باش ما نكون هاد النوع، فيهم واحد القضية خطيرة جدا جدا جدا. إنا لله وإنا إليه راجعون. وخي يدير اللي يدير ويمشي يعتمر ويحج ويدير الاعتكاف في المسجد النبي صلى الله عليه وسلم ويقوم الليل ويدير اللي يدير، ربما الأعمال ديالو ما تطلع عليه والعياذ بالله وما تقبل، لأنهم خاصم مع العائلة ديالو، مع الأسرة ديالو، مع الحباب ديالو ومع الجيران. عرفتي الخصام؟ أخطر مرض وأكبر إجرام وأكبر الكبائر والعياذ بالله. أنا نسمعوا الحديث، حنا ما غاديش نزربوا. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ اسمع لي، بكي على التراويح. ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ من درجة الصيام ديال النوافل والصلاة النافلة والصدقة النافلة، خلينا من الزكاة ومن الفرائض. قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين. قالوا: دا مسكين نتحرك نتقعد، هز التليفون واتصل، وإلا قريب ليك جارك وقريب ليك دق عليه كاع انت وبعد منه حتى مترو وطلب ليه السماحة ولا غير اتصل به. إصلاح ذات البين، فإن فساد ذات البين هي الحالقة. لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين. يا سيدي راه ما كاين تراويح، راه ما كاين والو. أختي، أخي الكريم، أختي الكريمة، راه حتى شي حاجة ما طالعة ما مقبولة. أكبر فساد في الأرض هو يقطع لسان الرحم ديالو، واخطر من هذا هو يتصل بك واحد الصديق ديالك ولا يسلم عليك ولا يصيفط لك الاخوان ديالو والاحباب ديالو تقول ليه لا ما نبغيش، ما نتسالم معاه ابدا. فعلا الا كتسالو ويتسال قعدوا الارض، نقعدوا الارض. شحال ديال الاسر الحمد لله قعدنا معاهم الارض، كاينه 12 عام 15 عام والله العظيم، وقعدوا الارض وهما يصلحوا القضيه. مشى ابليس وقعدوا القضيه. قعد الارض مع عائلتك، مع اخوك، مع عمك، مع باك، مع امك، قعد الارض يا اخي. قاد الشغل ديالك ان شاء الله باش العمل ديالك يطلع. راه الاعمال كتطلع نهار الاثنين والخميس، واش في راسكم؟ راه في راسكم، ولكن الله يجيب التطبيق نهار الاثنين والخميس، وكيقبل الله تعالى جميع الاعمال الا جوج. كيقول لهم الله تعالى: ها جوج ردوا الملفات ديالهم ما قبلتهم شيء حتى يصطلحا. ندير هذين حتى يصطلحا. الحجه ديالك، الزكاه، الصيام، كل شيء واقف. نعم، خصو يضربو يطلع الفوق. شنو هو؟ التصالح والتسامح. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. يعني فساد في الأرض، قطيعة الرحم، وفيها اللعنة وفيها كذا وفيها كذا. إذا لابد تمشي تدق وتطلب السماحة والتليفون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا.
وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. كون انت الاول، نوض تحرك، كون انت الاولى. نعم كون انت الاول، كون حيد ما تمرق، غير سير، راه غادي تدي الاجر، راه غادي تفوز بالخيرات بجنة عرضها السماوات والارض. راه الدنيا حتى هنا. تصالحوا، تغافروا، تسامحوا، طلبوا الله يغفر الذنوب، وانتم الناس صلحوا بين الناس. كاين اللي غير يشرق، وخيط يا ودي، خيط بين الناس. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. اللي مخص مع عمو، مع خالته، مع باه، مع عمو، مع سميتو، ما عنده شيء. لا تبكي على التراويح، بكي على راسك. الله يوفقنا وإياكم ما يحب ويرضاه. تيقنوا، لعنوا الشيطان، لعن الشيطان الرجل، لعن الشيطان المرأة، لعن الشيطان ولدي. سير عند باك، سير عند خوك، سير عند عمك، لعنوا الشيطان باش تقبل الاعمال ديالكم. رحنا في رمضان، يلا تيقنوا باذن الله ما يكون الا الخير ان شاء الله. نعاونكم بالدعاء، واللي محتاج يمشي معاه نمشي معاه، ولكن انت يخرج هذا الحجر الصحي. واذا ما سميتو نهضروا بالتليفون، ارى التليفونات، ارى النماري. وقفنا مع شحال ديال الناس اتصلوا بهم، والله العظيم في هذا رمضان الا الناس 16 عام هضروا، والله الا هضروا بسبب بحال هاد الفيديوهات، والله العظيم. الله يألف بين القلوب ديالنا وديالكم، الله يجمع الشمل ديالنا وديالكم، الله يصلح ذات البين يا ربي. تبعد علينا شياطين الانس والجن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.